الإخوان، السلام عليكم. معكم الشاف تشوميرا. اليوم ما غنطيب لكم والو، غادي نقول لكم كلوا جنابكم، ولكن ك واحد الطباخ يدوز بتجربة طويلة وكبيرة. دابا غادي نوريو هادوك اللي تيستهزئوا بالشعب المغربي الفقراء بالقفة. اليوم غادي نوريكم القفة الاحترافية، والدراري اللي في الحرفة تيعرفوا المعنى القفة، والدراري اللي خدموا معايا هنايا في بريطانيا تيعرفوا القفة. فلهذا اليوم غادي نوريكم القفة، ماشي الضحك. وراني ما جبت معايا لا صحافة لا والو، جيت بوحدي، لان انا ملي تكون نعمل القفه ما تنبغيش الزحام. اش من زحام؟ الزحام اش من زحام؟ ما نعرفش من زحام. فلهذا انا بوحدي دابا في المطبخ، تنجري على المساعدين ديالي، تنجري على علاش ملي تنكون ندير القفه تنديرها مستوره، احسن من سندي، ما تنديرهاش قدام الكاميرا باش يشوفني العالم. تنتعدى على عطار باش نمشي ناخذ القفه، رغم الشهرية اللي عنده اللي تعطيه الحكومة ديال عامين ديال كما قال لك المحامي stage. stage ديالاش؟ تشفات، تحقر على العطار، تاخذ ليه الاقامة ديالو، تاخذ ليه اللوز والكركاع. انا لا، انايا تنعمل القفه. ودابا غنوريكم كيفاش غادي نديرو القفه الرمضانيه. فهمتي؟ انا ما عنديش باش نعطيك قفة يوميا، ولكن غادي نعطيك داكشي اللي عطاني الله، اللي قسم الله غادي نشاركو معاكم. فهمتي؟ خوتي، ديك اللعبة خوتي، انا ما خوك ما والو، روح تقول. فهمتي؟ انا غادي نوريك كيفاش دير القفه الاحترافيه، ماشي تاع الكذوب، وبدون الصحافة الصفراء ولا الاذاعة ولا شي. لا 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 لا، انا نوريكم كيفاش تقول بسم الله، بسم الله. لا، لا بد. فهمتي؟ اول حاجة كنجيبو carry bag، الخنشه ديال الميكا. دابا غادي نبدا حتى رمضان، غادي نبدا معاكم بالحمص. ها هو الحمص طيب، فهمتي؟ ما كاين لاش تشعل العافية باش تجيب العافية الحطب من الجبل وتشعل العافية، لا والو، غير حلوة حطو فوق بريمه وسخنوا. ها هو، شتي؟ ها هو، ها الحمص، فهمتي؟ ها هو، تشوفوا فيا، ها الحمص، ها الحمص، ها، فهمتي؟ ها بشوية عليكم، فهمتي؟ قال لي واحد المغربي بغى يفهم عليا، كتب لي في commentaire، قال لي نسيتي الشعيرة، الشعريه، ها الشعرية ديال الحريره ها هي. باش نقول لها les pâtes، لان داك اسمو داك الحنش، داك حيت ناكلو les pâtes اسيدي، كنا les pâtes جات معانا، ها les pâtes، فهمتي؟ يعني غادي نجيب لكم اسمو العدس. فين هو العدس؟ العدس كاين عدس ولكن ما فيه مشى. ها هو العدس، ها العدس. دابا عندنا العدس والحمص والشعريه باش ديرها الحرارة. ها نعم، هادشي عندنا ياك. ما بغيتش نعطيكم الفول، ولكن انا عطيتكم الفول منقي، ما فيه لا دود لا والو، ولكن انت راه تيحزق مي دير به البصاره، خرج لبرا، ما تريحش مع ولادك، فهمتي؟ لانه تيحزق. انا تنعلمكم هنايا، ولكن هاد الحكومة ما تعملوش، ما تعرفوش ماشي يقدروا ب situation ديال المغاربة اللي ساكنين بيت واحد. ايوا ملي غادي تعمر راسك بالحريره، فيها العدس، فيها الحمص، فيها الشعريه، فيها الخميره، فيها البيض، فيها المطيشه، فهمتي؟ وفيها عظم ديال اللحم غالي، فهمتي؟ غادي يولي يحزقوا، فهمتي؟ ايوا اللي يحزقوا داك اللي خرجوا يشدوهم القحبه المقدم ويبدا يصرفق فيهم، هو داك القايد، فهمتي؟ فلهذا حنا نخمو، لان ما بغيناش يكون عندكم زحام. اش من زحام؟ ما نعرف، فهمتي؟ ها العام، فهمتي؟ ودابا قال لك تناكلو les pâtes. ها les pâtes اسم هادي نشوفوها، هادي تيقولوا ليها بيزيني بالتركيه elbow. ندير هادي، شوف هيا وشوفوا هادي شحال تسوى. ثلاثة الباكيات، ثلاثة ما كملناش pound، 110 درهم، 210، ثلاثة باكيات هادي، فهمتي؟ وما كاينش غير هذا، تخلط ثلاث باكيات ديال les pâtes كيما قال هذاك الاخر، les pâtes. ها هما ثلاثة، ارخص من المغرب، ارخص ارخص. انتيا حنا نقولوا 1000 فرانك ولا نقولوا نديروا حنا 220، الا كان ال pound يسوى 12 درهم ولا 11 درهم. ها هما شتيو، ها les pâtes، فهادو كذلك ثلاثة ب pound، 3 pound. ها هما احنا درنا لكم زين. ها القفة، فهمتي؟ ها العام نحدنا في les pâtes. احنا درنا لكم les pâtes ديال الشينوا، حتى هي، ها هي les pâtes، ها هي النودلز، ها هي ديال الشينوا. قال لك هذا، قال لك حنا ما ناكلوش ماكلة المغرب. ها البندق، ها البندق، تنقول لهم البندق نفورو عليه حتى هو. لان حنا مولفين داكشي العروبيه. قال لي واحد عروبي، المهم حنا ولا عروبي. ها البندق، دابا قول لي شنو ها هي البندق. ها هو البندق، ها هو عندنا. هادي وحده، وباش نتقل عليها نتفرقع باش يكون غالي تبالونسي هادو. ها وحده نديروها هنايا، نحيدوها، فهمتي؟ هادي تنقولوا لها القفه، خلينا كده تفلوا على عباد الله وتقولوا لهم قولوا لا لا، حنا ما نقولوش داكشي. ها الزيتون، ها الزيتون منقي، ها هو منقي. قولوا لي بشحال pound. ها هو ما فيه لا عظومه لا والو، ها هو لا عظومه لا والو، فيه ديك الفلفله داخل، ها farci ب les piments. ها هو شتيه pound. ها انتوما، ها انت لو بغيت تنوض الحراقيه، ها هي الفلفله شقت عليها صغيره ملي تكون تشرب المناضه. ها شتيها حتى هي pound. ايوا سيدي، حاجه نسيت لكم السباكاتي، السباكاتي حتى هي، ها هي غندير معاها الخنشوخه. ها السباكاتي، حنا ناكلو les pâtes، ايوا les pâtes. voilà دابا ها المطيشه، عرفتي بشحال هادي؟ ها ما كملناش 2 باوندات، ما كملناش. ها هي 4 الحوايج المطيشه، باش بلا ما هذا وديرها وتصب بها la sauce ديال الباستا ديال les pâtes. ها هي انا غادي نوريك، يعني ما نكذبش عليك، فهمتي؟ ما تقول لي ما نقول لك، فهمتي؟ ها الكسكسو، ها هو الكسكسو تا هو جبناه لكم، حتى حاجه ما نسيناها. ها الكسكسو، ها اللحم ديال الحك، فهمتي؟ ها هو تتحلوا بهذا بلا ما ديروها وتلوحوا وقطعوا وكلوا اللحم ولا ديروا في الخبز ساندويتش. اش من اللحم ماشي سوقي، اللهم اللحم ولا اللحم ديال المغرب، داك اللحم الحمير اللي كان تياكل داك اسمو داك الحنش، معليش. ها الزيتون، الزيتون الاحمر، ها هو شتيه، ها هو الزيتون الاحمر، ها هو هذا كلشي غندير لكم في الكفه. ها اللوز، ها اللوز مطحون، ها اللوز مطحون، ها هو شتيه، ها هو اللوز مطحون، زيد عليه اركانه، ها هو اللي عليه كاملو بلا ما تصدع كرك، ها هو شتيه مطحون، ها هو توا كوا ندير لكم في الكفه. هذه الكفه لأنها متنوعه، فهمتي؟ ها انتم ها الشكلاط اللي عندك الدراري اللي عزيزين بالشكلاط، كيما كنا نديرو في المغرب، خبيزه وفيها طرف ديال اسمو داك الشوكولاط او قبيل هذاك واحد الشوكولاط نديرو ناكلو مع الخبز. ها هو هذا دهنو، ها هو شتيه، فهمتي؟ فهذا ها هو البيسكوف. هذا بشكيتو مع الشكلاط، بشكيتو طحنو بشكيتو ودي خلطو مع الشكلاط. ها هو بيسكوف، ها هو ديالك. هادي تعرفوها نتوما، كاينه في المغرب، نوتيلا، الشكلاط ديرو بالخبز وكولو. فهمتي؟ نزيدك ولا ما نزيدكش؟ هادي الخنشه ثقال، نحيدو من هنايا. الله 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 الله. زيد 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 زيد. هادي هي القفه، هادي هي القفه. جبت لكم شوية الماء، الماء تا هو الماء، جبت لكم الماء باش عندي، باش من القرعة تخوي، من تخوي القرعة دير فيها داك الزيت، زيت العود، وبيعوه في l'autoroute، ماشي في l'autoroute، في ال chantier مع طلع ديال ايميتانوت تيبيعوا فيها الزيت اركان. ها هي متخوى لك، نتكلم على الناس اللي في الجبال. ها هي شرب من الماء ميتسالي لا ما تشللها، حيت ما تشللوش نتوما، فهمتي؟ وسير عمرها بالزيت اركان ووقف، وقف في ال chantier باش الناس يشرو من عندك. ها هو قال لي واحد تخربق، قلت له شنو تخربق؟ عمرك مشيتي ايميتانوت؟ لا، وعاد كراك. ها زيت العود، ها زيت العود، ها هو باش طيبوا به ولا ديروا به، تغمسوا به الخبز. ها هو جبتو لكم. نعم، ما عندناش. ها انا جبت لكم البشكيتو، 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 ها هو البشكيتو جبتو لكم. ها هو عرفتي شحال تعمل هادي؟ هي تعمل باوندا ولا باوندا 10. ها هي شتيها، جوج باكيات شتي. وزيدك ها اللوز باش تهرس سنانك، ها هو. جبت لكم شويه، انا عارف عندكم الشجر ياك. نزيدك جبت لكم الفريت، لا crisps، الدراري الصغار اللي كل جاي من طراقي وحده وحده، فهمتي؟ تا هو هادي عطاها لهم، فهمتي؟ ها الكاوكاو، الكاوكاو بالحار، ها هو شتيه، ها هو كاوكاو، الدراري غير الدراري ياكلوه، فهمتي؟ ها الخبز، ها هو الخبز، ها هو شتيه، فيه اسمه، فيه الزبيب والقرفه. هذا الا دير مع الشكلاط، تفتحوا الحكو دير فيه الشكلاط، الشكلاط يوردكم وكولوا. ها هو شتيه. ما عليناش، نسينا شي حاجة. هذه الحسوه، ها الحسوه هذه باش نبطل هنايا، هذه المعيشاني، هذه الحسوه هذه، ها عقلوا عليها الدراري، هذه تتباع غير عند سالزبوري. هذه ال publicité، هاي شتيها porridge، هذه مزيانه، هذه اللي تعمل 120، 1 pound و20 بنس، هي قول لي شي 150 ريال ولا 250. ها هي باكية قداش، هذه تنفطر بها يوميا، ندير فيها شوية زيت العود، شوية البزار، شوية الخرقوم، والكمون، وتنفطر بها ها هي يوميا. ندير فيها الحليب الا عندك الحليب ولا la crème. ما عليناش، لحقنا الخرجه الرابعة. فهمتي؟ ها العام، ها انتم عا بشوية عليكم، ها انتم دابا حنايا غادي نديرو faillite. واحد المغربي كتب لي انت ما تمشيش للمغرب، حنا تنمشيو لبلادنا جوج مرات في العام وعاش الملك. ودي اش داكشي، اش داكشي عاش الملك يا ولد القحبه. هادو راه هادشي اللي غادي نصدقوا على عباد الله اكثر من الثمن ديال الطيارة ديالك يا الكلب. قال لي حنا نمشيو لبلادنا، نمشيو لبلادنا جوج مرات في العام. وفي ساكن في الانجليز ولا في اوروبا؟ فين ساكن؟ قول لي فين ساكن الاول، قول لي فين ساكن، وريني دارك من الفهمه. انا جبت لكم خبز، هذا البريوش، البريوش تيبيعوه، كيبيعوه الفرنسيس في المعارف وفي بنية السلطان، وبورغون وفراسين. هذا البريوش، ها هو هذا الخبز مصوب بالزبده، ها هو شتيه. هذا دير فيه تقريه ودير فيه داك اسمه داك هذاك de Parma، ودير مع داك gruyère وكولو. الله، ولا عمل بيه croque monsieur الا بغيتي، ولا croque madame، ما عندناش. واش عندنا دابا؟ ما نسينا حتى شي واحد. غنجيب لكم الروز، الروز بلا ما طيبوه، غنجيب لكم دابا الروز. تسناو تسناو. ها هو الروز، الروز بلا ما طيبو غير سخنو. ها هو شتيه وخليه على برا ما يخماش لا والو. ها هو شتيه، ها هو الروز تا وجدنا لكم، فهمتي؟ ها هو، فهمتي؟ ما عليناش. دابا الناس اللي تكونوا المحافظين ما نسيناهمش، لان الناس ديال السياحة ولا الناس اللي تيخدموا في l'hôtellerie ما خلصوهم والو، والناس يسوفريو، عباد الله، الناس يسوفريو. الناس هادو les camareros، هادو ال camarero، هادو ديال السربايه ديال القهاوي، سدوا عليهم باش يعيشوا مساكن، ما كاين لا ضمان اجتماعي، ما كاين لا اعانه لا والو، وسدوا عليهم. شتي هذا شكون اللي تيحكر؟ هذا المسلم هو اللي تيحكر على المسلم. المسلم خوك المسلم هو اللي تيحكر عليك، تينوض يعمل لك شي قوانين ديال هذا. فلهذا خوتنا المغاربه، حان الوقت باش نخرجوا الشارع باسم الملك سلميا او باسم الملك. هذه ديروها، لان هاد ولاد القحاب اللي عندكم في الحكومة راه ما يحميكمش، يخوف بكم. اما الملك ما يخليش يخوف بكم، لانه باغي يشد البلاد ديالو اللي خلاها ليه جدو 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 جد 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 مولاي اسماعيل، فهمتي؟ ما يقدرش يخوي فيها، فهمتي؟ يا يتفاهم معكم، ملي يشوفكم نطو غادي يتفاهم معكم، لان الى حد الساعة تيقول لهم سوقي هادو ترشحوا، هما يصوتوا عليهم، هما تيدقوا فيهم. فلهذا حنايا، ماشي انايا، وانتم المغاربه حتى من دوك les guides اللي كاينين في الجبال، هذوك les montagnards، هذوك ديال الجبل، هذوك اللي تيطلعوا للطوب، حتى هما مساكن تيسوف، ما كاين touristes لا والو، حتى هما ما عطاهم والو، مساكن تيسوفريو. هذوك الناس اللي في الجبال يعني خدموا غير الجبل، نواحي ديال الطوبقال، داكشي والو ما عطاهم، تقول شي فرانكا عباد الله. ما رضاكش قالك السياحه، ما كاين والو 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 والو، كاين غير داك النيبه بوحدو اللي يتسال تما، فهمتي؟ ما عطاهم لا خلصه لا والو. واش عباد الله، واش هاد الحكومة حاشا ديال ما نقولش اليوم رمضان غادي يخسر ليا الصيام. فلهذا هادو تيتعدوا على عباد الله، فهمتي؟ ما عطاهم والو، ما عطاوش هادو les garçons، هادو نقولوا قالوا les garçons هادوك، ماشي هذاك، ما عطاهم لا فلوس لا والو، ما يعني سد القهوه، سد القهوه، الحمام تا ما زالت الحمام، تا من دوك تيصليو في الجامع تا هما. شوف عباد الله، حنا دولة فيها نعيشوا في دولة الكفار، ما شكون الكافر. هنايا المساجد مفتوحه، مفتوحة للتراويح، ولكن بالزحام لا، ما كاين زحام، ما كاين زحام لا والو، تديروها بالتفارق، تعمل réservation. اليوم انا نعمل التراويح ويجي الاخر غادي يعمل التراويح، وغادي دقه دقه. ايوا هذا ماشي بحال دوك المغاربه، خصو يدخل تما يبقى تما الليل كله، لان ما عندهم ما يدير. لا، هنا الناس عندهم الاوقات. قال لك الحاجة النية اقوى من العمل. تدخل الجامع تدير 1 2 3 1 2 3 1 2 3، صافي تخرج بحالك، تدخل الاخر، فهمتي؟ لان ماشي انانيين selfish، لا لا، ماشي selfish، ماشي selfish. هنا كل واحد يخمم على الاخر، ماشي بحالكم نتوما العداله، حزب الصهاينه، الصهيونيين، الصهيونيين. قال لك اسلامي، حاشا واش يكونوا اسلامي. حنا هما المسلمين، حنا هما المسلمين اللي تنتهلاو في خوتنا، تنتهلاو في خوتنا المسلمين، تنتهلاو فيهم، لان كاين مسكين اللي هذا هما تنعطيهم هذا، تنديروها في الكفه. اخواننا المسلمين، اخواننا المسلمين تا هما تنفكروا فيهم، ها هما ها تا هذا تا هي تنديروها في الكفه. قال لك حرام يا ولد الحرام، اش الحرام؟ ما ستاش، ما ستاش تخونها حرام. سير الله يلعنك، الحاجة اللي ما قديتوش عليها تقولوا حرام. هذه الاخوان، الاخوان، الاخوان هذا، لان الناس المسكان، فهمتي؟ الله يكون في العون، مولفين قاعدة خايبة وتجي تسد عليهم بلا ما تعوضهم. لا، انا تنخمم في كل شيء، هذه هي القفه، خمم في هذا، لان ذاك اسمه محمد السادس تيقول لهم الشعبي العزيز، فاهمني؟ هو تيقول الشعبي العزيز، انت ما تفرقش. كاين الشعب العزيز اللي تيبغي مرة مرة يريح بوحدو ويكب لي شي حاجة من هذا، لان كاين الناس المرض، لان خصهم هذا. قالوها الطباء، الطباء الفرنسيين والطباء الايطاليين والطباء الاسبانيين، تهمل ديك الطب ما عندناش الطباء، هذه يقولوا هذه تخمم فيه في الكفه، الكفه، هي الكفه. ما تولي تضحكوا على الشعب، تضحكوا على الشعب، تشوهوا بسمعه المملكه. هادو هما الكفافي. ها انتم اخوتي المغاربه، هذا بعطيناكم واحد القفه النموذجيه تاع الشاف تشوميرا. الشاف تشوميرا تي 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 يساهم وحاجه. ما تنسوش التمر، التمر كما كل مرة تشوفوا في التلفزيون، ها هو التمر، ها هو شتي، ها هو نديروا لهم التمر. دابا ما نسيت حتى شي حاجه، فهمتي؟ ما بقى لي غير نمشي تما نبدا نطيب لهم، ما علياش. ها انت ولا كان عندكم شوية اللحم وبغيت تبرع عليهم باللحم، باش ما تقولوش بان اللحم غادي يخنز لهم. لا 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 لا، لا، ما يخناش، لان كاينه التكنولوجيا. شوف هذا، هذا الصندوق هذا اش سميتو بالعربيه؟ بوليستيرين. ها انت شوفها من بالك خرج الغاز، اش سميت الغاز؟ نيبون غاز، فهمتي؟ نيبون غاز، فهمتي؟ تدير فيها هذا، هايا ها الكفته، الكفتة هذه الكفته، هي شتيها القرابه، تقول لي ما وريتيهاش ليا. ها هي الكفته، ها هي الكفته، ها هي. شوف، بغيت تشوف الثمن ديالها 149. ها هي الكفتة مطحونه، ها هي، ها هي. تدير هنايا وتدير معاها طرف فخد ديال الغنمي. ها هو، ها الغنمي، شتيه؟ ها الغنمي، ها هو، تديرو حتى هو هنايا، فهمتي؟ خمس كلشي، ها تدير الغنمي وتزيد اسيدي الكبده ديال الغنمي. ها هي، شتيها؟ ها هي lamb liver، ها هي، شتيها؟ ها هي lamb liver، ها هي الكبده، تديرها حتى هي هنايا، فهمتي؟ تزيد وما تنساش اسيدي، ما تنساش، ما تنساش. الفخوده ديال الدجاج، الفخوده ديال الدجاج، فهمتي؟ نعم، تديرهم حتى هما هنايا. زيد ما تنساش الحوت، الحوت الناس اللي كيعجبهم الحوت. ها الحوت فينا هو، شتيه؟ ها هو مصوب، ها هو pané، pané، ها هو هذا ال pli، ها هو le pli، ها فهمتي؟ ها شتيه؟ ها هو، تدير هادشي كلشي هنايا، ياك؟ وتدير هادشي، تدير هادي انا، فهمتي؟ هادي فيها واحد ال problème ديال يولي بحال la glace داخل. تديرو هنايا، voilà، تزيد هادي هنايا حتى هي، غنصوبوها من بعد، معليش. دير هي وكتسدو، كتسدو وتديه لهم، فهمتي؟ تعطي لهم هذا يومين 3 ايام يبقى ما يخنز لا والو، لان كاين داك la glace. غير تسدها مزيان، تسدها مزيان وصافي، تخليها، حط عليها شي حاجة هذا باش تبقى ديما مسدودة وما يخنز لا والو. هادو هما الكفافي، هادو هما الكفه، فهمتي؟ يكذب عليك الكذاب، يكذب عليك الكذاب، يقول انا غادي ناكل اليوم، غادي ناكل le mangetout مع ال baby corn، الكبار الصغير، الله يجعله هذاك. ها هو، شتيه؟ غادي باش مع pommes nouvelles ومع بلي هذا الحوت، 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 صافي. هادي باش نتعشاو الليله. ها هي، ها هي، ها هي، ها هما les pommes bien tournées، ها هي بحال les petits châteaux، ها هما، شتيهم مصوبين. سقسيو داك سامي، سقسيو داك سامي بوي، سامي بوي ديال لاهاك، ديال لاهاي، سقسيو ويوريكم. فلهذا فهمتي، ما كاينش نطول عليكم، فهمتي؟ وغادي نمشي بحالاتي، فهمتي؟ هذا هو اللي هذا، وكان معكم قليلا، معكم واحد 23 دقيقة ولا شحال. فلهذا نقول لكم حنايا ماشي هنايا باش نتكلموا على السياسه، انما حنا نتكلموا ك شاف ولا طباخ. تنقول لهم هذه ماشي هذيك القفه اللي وريتها، ماشي قفه. وسقسيو اي شاف، اي شاف، عمرك شي شاف حازق؟ لا، لان الشاف ديما مهلي في بالقفه. ايوا انا وريتكم هذه القفه نموذجيه، نموذجيه مع ديال عمل 50 عام ديال التجربه، فهمتي؟ لا، ماشي 50 عام ولا 45 عام، لان هاد 5 سنين اخرى فيها، معليش. هذه هي القفه، هذه هي القفه، هذه هي. ولكن دابا ما تيستعملوش الخبرة ديال الناس بحالنا، يعني ما عندهم تجربه وعندهم هذا. لا، يقول لا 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 لا، تيعطوها les fils de papa، يقول يعمل لنا une société de قفه، تيوريهم القفه باش هو يخول منا والاخر يخول منا. ملي تلحق عند المواطن تلقى قرعه الزيت وقالب السكر بالكفوكو، الزيت باش يعمل ليه الكوليسترول والسكر يعمل ليه السكري، وتقول لي حقا تبرنا عليك بالقفه، وقول عاش. اش من عاش؟ حنا ما عندناش عاش، حنا عندنا يحيى، يحيى السلطان كنا نقولوها، وباقي نقولها الى حد الان. كاين لا تقول لي عياش ما عياش، انت هو العياش، روح تقول، فهمتي؟ كتب لي واحد المواطن من ديك الدولة اللي فيها هذاك اسمه، اللي فيها la foire، قال لي يا خويا انا قهرونا. La Royale تيحسبوا لهم 1500 دولار باش يلاه يهود المغرب. واخويا اش داك شي مغرب؟ 1500، 1500 تمشي بها اخويا المكسيك ولا تمشي بها les Caraïbes ولا البربيد ولا باهاماس ولا تمشي لبنما. كيما قال لي واحد، قال لي ملي تخول لهم الفلوس هرب لبنما. بنما هي زوينه لان بنما فيها السيجار وفيها دوك الطراوش. بنما حتى فهمتي هذيك زوينه وفيها الفلوس ديال المغرب. ايوا غادي نمشي بحال راني بالك في المغرب، فهمتي؟ الا هرب لكم بالفلوس غنمشي تما لبنما، غادي نكون نشم ريحه الفلوس ديال المغاربه كاينه تما اللي خاونين ونولي بحالهم، والسيجار موجود وموجود ديك اسمو التراب ديال بنما هات، ونتبرع مع راسي في التقاعد ديالي تما ك واحد تيقلبوا عليه. في هذا اخي المواطن، الا جاتك الطياره غاليه تكلم مع داك اسمو الجبلي في الميريكان، راه ما تيدير والو. قول لي هو تكلم معاه، قول الجبلي في الميريكان، يقول ولكن الجبلي في الميريكان داك خصو يمشي للمغرب. هذاك قال لي انا غنمشي لبلادي بحال عنده فيها النص. ويقول لي ولا قول لك الاخرين الزعلوله، قول لي هادوك اللي عندهم قنوات في امريكا، هادوك هما يتكلموا، خصهم يتكلموا مع La Royale ويشوهوا بهم. ولا باغيين يلحسوا الكابا؟ لا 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 لا، 1500 ما فيهاش الحيل الكابا. 1500 extortionate، extortion ترجمه بالعربيه، ما فهمتي؟ واخا ضحكوا يا اخي، انا بغيت نساعدك ونتكلم على التسميه باش نقولها الطيران المغربي، باش نتكلم عليهم دي لانهم شفاره، لان هادوك المديرين ديالها والمدراء كلهم شفاره. ما كاينش شي ولد القاف اللي ما عمرو ما قودها خرج على خير، كلهم تيحصلوا تيشفروا. حتى من المدير ديال المطار، المدير ديال المطار خارج من الاخيريه عنده الملاير. قال لك حكا وقفناها، فاش توقفوا دير الحبس دير تما. فلهذا غادي نودعكم ونقول لكم، وانا اللي غادي باش نودعكم، مازال ما جمعت الفلوس. ملي غنجمع الفلوس غادي نهرب لبنما. الاخوان راه قولوا لي، راه صاب لي الولد، صاب لي ديك اسمها ديك PayPal. غتدخلوا لل PayPal وغديروا ديروا الايميل ديالي benfatmi123@gr، راك عارفينها، وصيفطوا الفلوس على حساب قلت لكم بين كاين 18 22 pound، ça dépend على فين ساكن تما، المغرب ولا الامريكان ولا لا. المغرب لا، ما كاين المغرب لا، المغرب ما يعطيوش الثمن، فهمتي؟ تنشوف نجيو شي حل غير اوروبا ولا الانجليز، فهمتي؟ ولا الميريكان، دخل الميريكان، فهمتي؟ هذا هو الثمن. من بعد صيفط لي email séparé على ايميل اخرى، نقول لي شحال خلصتي وشحال من القميجه باغي، شحال من التيشيرت ولا la taille. كاينه XX وكاينه X وكاينه XX وكاينه X وكاينه large وكاينه medium وكاينه سمول وصافي، فهمتي؟ ولا تقول لي extra small هي موت، احسن لك ما تقول لي extra small. فلهذا راه قلنا لكم دابا غتدخلوا نتوما وملي تعملوا عملوا friend ولا family، ما ديرش شي حاجه اللي يحسبوا عليكم charge. كاين واحد ال bouton مره كيوري لكم واحد ال bouton عمل فيها family، واخا ماشي من العائله، ولا ديروا غير صاحبنا family ولا friend. صافي، راه كنا دابا درنا ال PayPal، درنا هذا. دابا غادي نجمعوا الفلوس باش نديروا هذا، باش نهربوا لبنما. قال لي المره كيفاش نهرب معاك؟ يقول خلي المره ما تشدوا فيه. قال صاحبي لا، هو يهرب معايا نمشيو لبنما. هذا دولة. سمحوا لي، ما طيبت لكم والو، ما طيبت لكم والو اليوم. انا ولكن غادي يمكن نعمل le comeback وندير لكم دوك البريوات. قال لي وحده اسمه spring roll de printemps، شي حاجه de printemps، يعني كنديرهم لكم فاش نديرهم بحال هكا، نديرهم هذيك بال filo paste السيجار عندي وغنديرهم. صبت تخلويض ال mixture، هاي صبتها، هاي فهمتي، هاي مصوبه. هيا انا شويه راه عملت mise en place، باقي نتكلم معكم. راني عملت، هاي شتيها مصوبه، ها هو شتي بحال بحال سيجار. دابا غادي شتي، ها هو فيها داك Brazilian nut وفيها اللوز والقرفه والكوزه وسكينجبير والعسل والسكر glacé. درنا درنا شويه الهي وشويه القرنفل فرتو. هاي la pâte مصوبه، ما كاين لا خبز كارم لا والو عندكم، ما درت لا خبز لا والو. كاين اخرين تيعملوا الخبز ويعملوا l'essence، الروح ديال اسمو ديال اللوز. ويقول راه اسمو راه لوز. لا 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 لا، غير ناكل انايا وغادي ياكل هذاك السيد، ما نغشوش هنايا. ها هو هذا، غادي نقول لكم بسلامه وصافي. راك شفتوا. شفتوا الكفافي كي دايرين؟ ها انتم، ها انتم، وشفتوا النموذج كيفاش؟ ها انتم، ها ما نكذبوش عليكم وما نكذبوش على ريوسنا، احنا خدمنا في كل شيء، فهمتي؟ ها انت، ها انتم، شتي؟ ها هادي هما القفه، هادي قفة اللي عطيتيها لشي عائله، ها تجي، فهمتي؟ ها هما، شتي؟ ها هادي قفة نموذجيه. دابا هادوك اللي انعاش وطني، انعاش وطني، قول شي واحد كان في الانعاش الوطني ومن سال الخدمة ديالو خرج فقير، كلهم خرجوا. لان عندي تجربه، لان ما نقولش سميتو، لان خو كان في واحد، لا ما نقولش، تا هو كان commandant في l'armée. ايوا منين هذا عطاو لي، نعطيوك انعاش، باش الانعاش اتخذ التقاعد ديالو، دار فيها الفلوس، دار لاباس، ولد درنا، ما نقولش سميتو لان ما مشومه. كان يعني كاع خدام، كاع ولاد الدرب، كل ولاد الدرب خدامين فين خدامين، تمشي تخلصوا صافي مريحين كلهم. انعاش وطني على دولة. قال لي واحد فينا مولا، وانا مولا ساقي فيها، ولا تدير داكشي ديال راسها، مرة تخدم مرة ما تخدم، ولا خايفه، باقية خايفه، يعني ما تقدرش تخرج من ديك الدار، يخرجوا يقاقبوا عليها المافيا. دير راجل لمرتو، لا حنا لحقنا داك سنه، قلبوا عليها، قلبوا عليها، راه طيب لكم شي حاجة ديال الخضره. اخوان، طول الله عمركم، وراك وعاود كرك و abonner، subscribe و share وفريقو ويعاود هذا. الله يعاونكم، سلامه.